ሰባት ብዛዕባኻ እንታይ ይሓስቡ ክትቆዋፀሮም ኣይትኽእልኒኻ ንስኻ ግን ንእትህቦ ግብረ መልስን ንኣፍካ ግን ክትቆዋፀሮም ትኽእል ኢኻ زيما تزاربكم داخل مجيرة خامنكم حقوقكم تتحمل كما أتجاب الفرد لقدام داركم تقاسم خلاكم واي حقوق زحمة مسبقة أم ندخوات تحضرني هيد حميت كعدة همين ما صلوا عليك إياه أستاذ عادني أملاح نجاري وكم غير فتيرنا وكم غير فتيرنا نمي كم تنبر نسبات كترد أيتهلخ مهناتو كل سب نقول إذا خاخردو أكلني أتو برهاني حيزكم ده تليفون أودو ما يتحاول أي بكيني لكم أي بكيني أنا حبنا أودو مسكين نجنا مريا حب ترد لنا بجو مسكين بقرة مسكين مرة سلازي زربها أزيو قرطون صفوفون لكون كون اللوا سمع استطيع تمسكنا تجعلك أنا سوري حبدي هيزكم مرة مسود عمو حب زي يوسف وين وتر سلازتها عبزخون يكون ناي تجبرو زرربا قطامي مدرخا ويك زربها أزيو زسلشخيكم تتنكا إذن مالتي زربها بزنو حمتن أنفتو كغير خالي ويك على الوقت أنت خالي حبيبتي أدخل من تبعن كده من أنت يا خمتي أقول لهم أتصل كم مدلي يا حسر حنا تقلع بعيتون قصري أربعة نزح حلفة متما تقارص يعني أنت خانة بكلمة تأمت مهناتو مسائي عبد الحريث يكونس أبكلمة تزهنت أنا برا أقول بيحواوس هاي حوسكون بعلي نجي نقرأ كاتو كنا جركهم هنا أنا نقرأ كاتو لكم سقم ما بالحساب بعلي نقرأ كاني أجلس أدور الديكا ما سمع أجازا مسافر تعكات تزرب جاز زربان هم سمعي مش تويك حمشتنا مودة تنكا دخان سب أو هو تحدث على اللو الصهون أو هو تحدث على لك الصلاة زمني أفكاي سلازي بسلام نتنبر أفكا وصل بربا أب تمرت خميدي خانيركا بركة كويس يتصابون كندي دي خبتيها كلا فازر قلتي في سلاز خربس هم قلتي في كوريس كيف زي جمركو وي هو حممي بخميلا بركينا مخودي ودي قول عخلو خبرك هريم نسي نيس كلا